مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. اذا عجبكم ديروا j'aime، ما تنساوش بارطاجيو مع les amis تاعكم، والبنات ديروا abonner وفعلوا الجرس. مرحبا بكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير. جبت لكم حاجة اللي تبغيوها بزاف، هي ال shopping. ويلا معايا ن présenter روحي ونروحو. معكم ميار، عندي 21 سنة، ام لبيبرت راه قدامي كما كتشوفوا. غادي نديكم معايا البوتيك. شوفوا les styles البنات، شوفوا voilà les sacs، vraiment c'est beau. هادو 150 كامل. Voilà كاين تاع 100، كاين هادو تاع الاش 220. شوفوا البنات، كاين هذيك راهي ال noir الاولى، الاولى كاع ال noir، هادي الاولى معلقه. هادي 220. شوفوهم. Laissez-moi dire qu'on peut changer l'histoire. هي صاي كاين les promotions البنات. عنده كاع les styles، genre style sport classique. شوفوا البنات les choses هادو راهم promotion. هاهي voilà كاين كما تاع 480 راه 400 bien sûr. شوفوا كاين في الكوت هادي les costumes سافينات وشباب. جيبي واحد شوفي لي Oh, il est super beau ça. Souna, t'as vu? Coucou. C'est beau. Quel est le manga? On a les robes, les robes. Oh. هذه XL حنا. انا البنات ديت. هذا. Alors صافي هذا. تشري. Voilà, c'est interdit باش اللي يصور. ان شاء الله البنات تكونوا استفدتوا. المهم les prix تاعها بزاف شابين، لا غالب ما لقيتش des autres magasins مفتوحين، c'est pour ça درت لكم غير magasin واحد، mais فيه كلشي، فيه كامل les styles. هذه البنات 4000 دينار. ماما دات هذه 420. C'est bon, مشينا من عند لا جلسات. Calor, me duele tanto tu rincón, mi amor. Life was so wonderful, a miracle. Oh, it was beautiful, magical. And all the birds in the trees will make you sing it so happily, so joyfully, oh, gratefully. راني لابسه combinaison بصح هاد la veste classique talon. En même temps تاع الصيف، يعني ربيع صيف مليحة، تاع مشتا normal تلبسيها مع pull طويل. Chant. La ceinture تاع يجين شابه، خرجت tendance. و ال prix je sais pas parce que عطاها لنا c'est gratuit، tellement شرينا عليه بزاف، يعطيها لك، يعطي les cadeaux، يمدلك les cadeaux. Voilà aussi هادي تاع غوتشي، انا عطاني هادي واختي عطالها الاخرى. هذا un bracelet. Voilà البنات، شريت هاد la couleur orange Huda Beauty، وحده Ixia Beauty شريتها في ال rose. هادو هما les couleurs اللي عطاوني. Sac jaune، شوفوا يرفد bien، يعني يرفد بزاف. ال prix تاعه 150، فيه السلسلة ويرفد bien، يعني صغير. شوف هاد ال claquettes تلبسيها مع الجين، مع les robes، مع les shorts. 3D، la rose تاع 3D، وفيها la couleur، هاد la couleur تاع les jeans vraiment جاية.